كانت عملية التحنيط عند الفراعنة جزءاً أساسياً من ثقافتهم، وكانت تعكس معتقداتهم الدينية حول الحياة الآخرة. لكن ما يثير الدهشة هو أن هذه العملية كانت تتضمن تكنولوجيا متقدمة جداً. استخدم الفراعنة مزيجاً من المواد الطبيعية مثل الصموغ والراتنجات والملح لتحنيط الجثث، مما ساعد على الحفاظ عليها لفترات طويلة. كانوا أيضاً يستخدمون أدوات حادة مصنوعة من الحجر والمعادن لفتح الجسم وإزالة الأعضاء الداخلية، التي كانت تحفظ في جرار خاصة تعرف باسم الأواني الكانوبية. يعد التحنيط علماً معقداً، حيث كان يتطلب معرفة واسعة بالتشريح البشري وعمليات التحلل، وقد تم اكتشاف العديد من الموميات المحنطة التي تحمل أدلة على براعة الفراعنة في هذا المجال، حيث ظلت محفوظة بشكل جيد حتى يومنا هذا. تظهر هذه المعلومة كيف أن الفراعنة كانوا متقدمين في علوم الطب والتكنولوجيا، مما يسلط الضوء على العمق الثقافي والتاريخي للحضارة المصرية القديمة.